توافق على نجم، مو احسن من هذا ابو الاغاني؟ شنو؟ البنية ما تحبه، شنو نجبرها؟ يظهر للمشاهد بعض المشاكل داخل المجتمع والتي قد تكون متشابهة مع مشاكله، وكيفية تقديم العديد من الحلول الفعالة. مسلسل ملاك عمل اجتماعي سيطل علينا في شهر رمضان المبارك عبر شاشة قناة العراقية. شبكة الإعلام العراقية ستبهر المشاهد بإنتاجها هذا العمل الدرامي المختلف النظير، موجه لجميع الفئات العمرية. انتظرونا في رمضان بمسلسل درامي جديد، نأمل أن ينال رضا الجميع، يعني إن شاء الله. جهود كبيرة سواء من المخرج أو الكادر الفني أو الممثلين، الكل متضامنة يعني صراحة. وهذا ال character مالتي. مسلسلنا اجتماعي وإنساني، بقيادة المخرج العربي الكبير أستاذ أيمن ناصر الدين. طبعا مو هذا العمل الأول، احنا من 17 سنة نشتغل مع أستاذ أيمن كونه مخرج محترف. جمعنا بهذا المسلسل مع أسماء كبيرة، أساتذة كبيرة ووجوه جديدة ووجوه مبدعة. حدوتة عراقية للعائلة تلامس واقع المتزوجين الشباب وذويهم والعوامل المؤثرة على العلاقة في وقتنا الحالي. كل ال set الحمد لله متفاهمين، ومحمد يعني كلش سهل الشغل وياه امانه. انا اول مرة اشتغل وياه، بس سهل وياه، يعني الشغل كلش سهل وياه. لا لا، هذا دور ملاك انت. انا قضيتها. احنا نريد نبوق شوية من عندكم، هيك سؤال نغشش المشاهدين. اكو بالمشاهد يعني دندنه، اكو غناء، لو فقط تمثيل؟ يمكن لا، يمكن ايه، يمكن مو يوقونا شوية. ايه موجود ان شاء الله اكو. مجموعة من الفنانين من الوجوه الشابة اتيحت لهم الفرصة، وسنراهم بادوار جسدوها باحترافيه ليمثلوا الفن العراقي، املين حب الجمهور لهم. جمال track صوت 29. تمام. 5 4 3 2 اكشن. بس تدرين زين هيك صار، انا صدق زعلانة منه. احكي على السريع حبي، ليش وشلون وش دعوه؟ هذا ابو نور. الو اهلا وسهلا ابو نور، شلونك شلون صحتك؟ نتمنى لكم مشاهده ممتعة في رمضان. لبرنامج صباح الخير يا عراق، هدي الجمال، العراقية.